ما كنتش كنعرف اصلا تنعبر الميزان، ما كنتش كنعرف السلعه. واحد المرة جارتنا، اول مرة فتحنا، قالت لي عبري لي كيلو لاروب ديال السميده ديال الكسكسو. تصور، ما عرفتش كنعبر كيلو. انا شاكير حكيمة من مدينة الدار البيضاء، كنمارس مهنة البقالة شي تقريبا ازيد من 14 سنه. التجارة اصلا كتعجبني التجاره، الحمد لله اعمال حره، ما كيتحكم فيك حتى شي واحد ما والو، وفاتل كدير فيها الخير، يعني الحمد لله كتعامل مع الناس، كدير الاجر. كاين اللي ما كيكونش عنده فلوس وكتساعدو، كطلقوا انت مده شهر عاد كيخلصك. الحمد لله الناس تاع الحي كلهم كيشرفوني، وحتى انا عزازين عليا وانا عزيزه عليهم، الحمد لله كنتعاون معاهم، وتا هما الحمد لله ما كيبدلونيش، يعني هما الزبناء ديالي المخلصين، كيجيو عندي كيتقداو عندي. اغلبية حنا في الاحياء الشعبية الناس ما كيكونش عندهم، اغلبية شي مرة الزوج ديالها كيمشي للعمل ما كيخليش لها فلوس المصروف، كيقول لها مثلا عودي خذي من عدد المرات تيجيو نعطيها. الحمد لله كنعطيها في ديك النهار، كيجي هو كيعطيني، الحمد لله. يعني ما كرهتش من هنا لقدام ان شاء الله نزيد نوسع في التجارة ديالي، ما كرهتش ندير ان شاء الله شي supermarché صغير ان شاء الله، ونخدم معايا الناس ونزيد نكبر التجارة. صراحة انا حيت البقالة انا كنعشق هذه المهنة. الله عمرها دار من شحال هادي، من يلاه تحل كاع حي مولاي رشيد وهي دايرة المحل هنايا. حنا من الصغر ديالنا وحنا نعقلوا عليها، تنتقداو عندها، والله يعمرها دار. المعاملة ديالها كاين الانسان زعما من غير à part الحانوت معاملة، ولكن ماشي غير هي، راه امها الله يرحمها، خوتها الله يعمرها دار، زعما صراحة الله شي حاجة خايبة ما فيهاش زعما، ولا تنافقك ولا تقول لك هذيك الحاجة زوينة زوينة، خايبة خايبة. واخا تمشي نتقدم من عندها، انا بغيت هذيك الحاجة، تقول لي حاجة ما لايقاش ما لايقاش. الوالدة ديالي الله يرحمها بعدا اول وحده عاونتني مسكينه، الله يرحمها والله يوسع عليها ضيقات القبور. واحد راجل اختي تا هو مع هو كيمارس مهنة البقالة سنوات كثيره، هو اللي وراني مسكين كيفاش نخدم، كيفاش نتقدى السلعه، كيفاش. الحمد لله كنتمنى من الناس باش يصوتوا عليا باش نمثل مدينة الدار البيضاء احسن تمثيل، والله يجازيكم بخير وشكرا بزاف. صوتوا على الممثل ديال مدينتكم ولا l'épicerie اللي عزيز عليكم، وصيفطوا الرقم ديالو في واتساب على 0707 778 778، وتبعوا نتائج مسابقة أحسن مول حانوت على الصفحة الرسمية ديال أتقداو.